كم صديقه عندك؟ ثلاثة. ثلاثه. واحدة هنا بالمنصور يمكن. ها، واحدة بالمنصور، واحدة وين؟ وواحدة غاد بالحرية. واحدة بالحريه، واحدة؟ واحدة غاد ام عربنا قرايبنا. ها، حلو التنوع. نوع من كل فاكهة واحدة. طيب، وش اخوتك دا تخونها يوم من الايام؟ يمه هلا ما تدري شكو ماكو. زين، ليش هيك يا احمد؟ لا با احنا انا حزعل. والله باوع علي واخذ لك نظرة زينة. شنو الزمرد؟ شنو منصوب نصب أم حكم ثلاثة من غير مهاليس. ها، شوف الشعر، شوف القصة. أخي مواطن بس راقب لك قصة. شوف الفرقة مال السنون ويا ثلاثة، واحدة من منصور. شنو شافن؟ بالله تقول لي شافن؟ والله عندهن ذوق.